السلام عليكم الاخوة الاخوات. اليوم نهضر لكم على الناس اللي كترفض لهم la carte de 10 ans malgré عنده les conditions، خدام، contrat ديالو 3 سنين هو فرنسا، 3 سنين بوراقي، عنده ال test ديال français، كيشد plus que le SMIG، و la préfecture كترفض ليه وكتكتب ليه في le motif ressources insuffisantes. Alors الاخوان، سمعوا شنو كيقول القانون، حيت هنا غادي تزمتوهم. غير الناس اللي كيعجبهم المحتوى ديالي، الله يجازيكم بخير، ما تنساوش ديروا abonner، قليب، commentaire. هذا هو الدعم اللي كنتسنى منكم، الله يجازيكم بخير. الاخوان، دابا ندخل في الموضوع directement باش ما نطولش عليكم. Alors les conditions باش تشد la carte ديال 10 سنين، كيخصك هنا 3 سنين عايش في فرنسا en situation régulière، 3 سنين بوراقي، وتكون هاد les 3 dernières années تكون خدام وتشد فوق le SMIG. OK، كاين الناس اللي ترفضت لهم، ما كيشدوا فوق le SMIG وترفضت لهم، ولكن سمعوا، كتشد فوق le SMIG، OK، وعندك séjour régulier et continu depuis 3 ans. خص تكون هنا عايش في فرنسا pendant 3 ans. Bien sûr كتمشي لل vacances وكترجع، ولكن الدولة اللي كتستقر فيها تكون هي فرنسا، ماشي دوز عامين في المغرب ولا في الجزائر وتقول لهم راه انايا ساكن في فرنسا. Pas de condamnation، pas d'otage. Pas de condamnation، ما تشدوش، ما عمركم تشدوتو في الحبس. L'otage اللي هو traitement d'antécédent judiciaire ولا une menace à l'ordre public، اللي هي كتنساني ديما هذه، كنساها بالعربيه. Chaque fois كيفكروا عليا الناس كنعاود نقولها بالعربيه، des fois كتمشي ليا. المهم هنايا الاخوان، فاش كيعطيكم في ال motif ressources غير كاك بوحدو، ressources insuffisantes، راه ما عندهمش الحق juridiquement، غتكونتيستيو directement هاد la décision ديال la préfecture. وهنا غادي نشرح لكم l'article شنو كيقول. كاين l'article الاخوان اللي هو L 314-8 du CCDA، كيقول: La carte de résident est délivrée à l'étranger qui justifie les ressources stables, régulières et suffisantes pour subvenir à ses besoins. أي واحد، الناس اللي غادي يعطيهم la carte، OK، خصو justifier les ressources stables، c'est normal يشد فوق السميك باش يعيش هنا في فرنسا. Ces ressources devient atteinte à un montant au moins égal au SMIC. خصك تشد على الاقل السميك الفوق. OK، يكون عندك un CDI ولا تكون خدام في l'intérim ولا عندك CDD. المهم les 3 dernières années تكون خدام، ماشي تكون خدام في l'intérim، تكون خدام 3 شهور هنايا وتريح 4 شهور، ولا 3 شهور تعاود تخدم 6 شهور وتريح شهرين. Alors الاخوان، خصكم هاد les 3 dernières années تكونوا خدامين كلها، الا les périodes تاع les vacances اللي كتشدوا، عندكم 5 semaines par an، راه تشدوا les vacances ديالكم. المهم خصكم يكون عندكم CDI ديالكم ولا خدامين هاد les 3 dernières années و le SMIG، تشدوا فوق السميك. Voilà, ressources stables, régulières, ok, insuffisantes. La loi، قال لك la loi ne demande pas plus que ça. القانون ما كيطلبش لكم اكثر من هذا الشيء باش تشدوا la carte ديال 10 سنين. دابا غادي نشوفوا la jurisprudence شنو كتقول. كتقول بان un refus sans explication détaillée، فاش ما كتعطيكمش الشرح détaillé علاش رفضنا لك، قال لك c'est une erreur d'appréciation. OK، donc قال لك il est annulable par le juge administratif. هذه كتانولا من عند le juge administratif. لهذا كيخصكم حتى نتوما تكونتيستيو. اي واحد الاخوان عنده ال salaire ديالو فايت السميك، عنده 3 سنين هنا في فرنسا، عنده 3 سنين بوراقيه، test ديال ال français، ما عندوش حتى شي مشكل مع العداله، عمرو تشد، عمرو دار حتى شي حاجه، فاش كتدفع la carte ديال 10 سنين ديالك، من حقك تشد la carte ديال 10 سنين بلا. حيت كاين بزاف ديال الناس اللي كتلاقاهم كيقول لها كندفع لهم، كيقولوا لي لا، كيكتبوا لهم ressources insuffisantes. لا، سيروا ال tribunal directement الاخوان، ديروا un recours. راه كاين un citoyen، recours citoyen sur internet، اللي déjà حطيت لكم le site. تقدروا ديروا recours بوحدكم. بغيتو تشدوا محامي، تشدوا محامي. بغيتو ديروا انت بوحدكم، كتشدوا، كتدخلوا le site، كتكتبوا اي حاجة بغيتوها، كديروا واحد le recours، كتصيفطوا ال tribunal. من حقكم ديروا un recours gracieux، sinon ديروا un recours contentieux ولا ديروا un référé directement مع شي محامي باش يجاوبكم بالزربه. هادشي اللي كاين الاخوة الاخوات. المهم اي واحد عنده 3 سنين هنا في فرنسا، خدام هاد 3 سنين، بوراقي هاد 3 سنين، عنده ال test ديال ال français ديالو، من حقه يشد la carte ديال 10 سنين. وما تنساوش، à partir ديال جونفي 2026، باش تشد la carte ديال 10 سنين كيخصك le B1 وكيخصك l'examen civique. هادشي كنهضر لك دابا قبل جونفي 2026، ولكن جونفي 2026 كيخصك l'examen civique او le B1 باش تشد la carte ديال 10 سنين. والسلام عليكم.